يعني في مشهد فيلم سينمائي أكشن في حقبة التسعينات. ابحث عن ترند لعرض المنتجات وعرض صور منتجي بنفس الطريقة. هاي الصور الترند اللي فينا نستخدمها على الانستغرام والفيسبوك للترويج للمنتجات بطريقة حديثة وترند. أريد إعلان سينمائي مبهر لمنتجي. ابحث عن فكرة إبداعية رائجة. Wake up. Hear it loud. Too loud to lose. هي الأداة مو بس بتنفذ وإنما وكالة كاملة لتنفيذ المشروع. كل أدوات الذكاء الاصطناعي بتقرأ، لكن هي الأداة بتشوف، تسمع وبتنفذ. بقدر أنسخ أي ترند موجود لحقق المشاهدات لكن بأسلوبي، وبقدر أصنع أروع الفيديوهات والإعلانات وحتى المحتوى والمشروع كاملا وصولا للنشر والتسويق من خلال أمر واحد بس. لكم المفاجأة الكبرى، تخيلوا تصنعوا الفكرة وتبنوها والصور والمنشورات والفيديوهات والإعلانات. أيضا فيكم تعملوا صفحة ويب لعرض منتجكم وتبلشوا تبيعوا. فتخيلوا من الألف للياء قادرين تعملوا مشروعكم من خلال أمر واحد بس. هذا الشيء بيصير من سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد كأداة ذكاء اصطناعي فيكم تستخدموها بسهولة. يلا نبدأ. Too cold to build. مرحبا، يسعد اوقاتكم. انا محمود الجبلي من كاميرا زوجتي راما. بهالحلقات يلي عم نشرح لكم ادوات الذكاء الاصطناعي وعم نحطكم اول باول باخر التكنولوجيا وما وصلت له في الذكاء الاصطناعي. وهي الاداه جديده جدا من خلالها بنقدر نعمل المشروع كاملا مثل ما قلنا، من الفكره للسيناريو الى تنفيذ الاعلانات، الصور، المنشورات، هاشتاجات. الاداه بتفكر وبتبني لك ايضا صفحه لتعرض المنتج تبعك. حتى ولو ما كان عندك فكره للمنتج وما عندك فكره للمشروع، هي قادرة تفكر، قادرة تشوف، قادرة تبحث في الويب لتشوف الرائج من الفيديوهات ومن الإعلانات ومن المنتجات وكل شيء لتعطيك اللي بدك إياه. بهالحلقة بدنا نحكي كيف بدنا نعمل إعلانات احترافية رائجة، محتوى احترافي رائج، وأيضا كل شيء بيتعلق بسوبر كمبيوتر. وأكيد إذا بدكم شيء إضافي نحكيه فلا تنسوا التعليقات. وإذا عم تسألوا شو بها إيدي، فأنا لعبت كورة مع أصدقائي وكانوا خشنيني شوي، مو شوي، أكثر من شوي بشوي، وهي النتيجة كانت. لكن إن شاء الله 10 أيام ونرجع بأفضل حال. خلونا ننتقل مباشرة إلى الكمبيوتر ونشرح عن سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد، ونشرح أكثر عن هي الأداة الرهيبة يلي عم بتغير مفهوم الذكاء الاصطناعي بصناعة الفيديوهات وبنائها وبناء المشاريع وخاصة البصرية والسمعية. يلا نبدأ. أمامنا سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد. هي الأداة الرهيبة يلي هي ايجنت، وكيل احترافي جدا ليعمل لك المشروع بشكل كامل. AI ايجنت ما بتقدم لك بس فيديو، وإنما شيء أعظم من هيك، من الفكرة للملخص. بالتالي بنقدر نحن نحصل على تسويق كامل لمنتجنا بشكل احترافي، نعمل له صفحة خاصة فيه، نبني الفيديوهات والإعلانات والمشاهد السينمائية من الألف للياء. أمامنا سوبر كمبيوتر بكل بساطة. وأيضا يعني بدي نوه عليه إنه هيكسفيلد سوبر كمبيوتر بتحوي على نموذج جوجل جيميناي 3.1 برو، وبس هيك عندهم أرخص سعر لهذا النموذج. رح نشرح بشكل سريع. هون بنحط الأمر يلي بدنا إياه، وتحت بنحدد الأشياء يلي بدنا إياها. على سبيل المثال خيار الأول يلي ظاهر أمامكم بيرسونال كليبر، أنت فيك تحط له فيديو طويل تبعك طالع لك أبرز الأشياء يلي ممكن تحقق لك مشاهدات، أو حتى تكتب له مثلا يكتب لك كابشن ويعمل لك هوك للفيديو تبعك ويقسم لك إياه أو يختصر لك إياه أو يعمل لك محتوى منه بشكل كامل، أو حتى تبني استنادا للمهارات. ممكن أنت تبني مثلا فيديو تسويقي من خلال UGC فلو، تستورد مهارات من كلود جي بي تي، كودكس، وأيضا أوبن كلو وهيرمس ايجنت. حتى فيك تبني الصفحة كاملة لمنتجك. أيضا فيك تعمل محتوى استنادا على شخصية افتراضية، أو حتى تعمل إعلانات، تولد صور احترافية، أو تعمل فيديوهات من خلال لينك. على سبيل المثال عندك لينك لإعلان عجبك بدك تطبقه على متجرك، بكل بساطة بتعمل لصق هون لللينك تبعك وبتقول له اعمل لي إياه على منتجي، ورح يعطيك النتيجة
نتيجة. مو بس هيك، أيضا مشاهد سينمائية شوت سينما، بالإضافة بتقدر تعمل تحريك كرتوني، تقدر تعمل أفلام كرتون دقيقتين، دقيقة، 3 استنادا لهي الأدوات اللي موجودة. انت فيك تقول له ضل اسألني على الأشياء، أو انت تشتغل بشكل أوتوماتيكي. أنا بفضل دوما قل له اسألني، ورح نطبق سوية أفكار كتيرة حول هذا الموضوع رح تتعرفوا سوية. في أيضا أمر بدي لكم عليه، فيك انت مثلا تجيب فيديو ضارب وعامل ترند، فيك تحطه هون تقول له حلل لي واعمل لي فيديو مثله، او حتى تحط اللينك تبعه. كل هذا الشيء فينا نعمله ببساطه. انا بشرح لكم هي الاشياء لحتى تعرفوا انه هو مو بس اداه توليد فيديو، وانما عقل متكامل. رابط سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد اكيد بتشوفوه بالوصف في التعليق المثبت، فيكم تتفحصوا الروابط وتشوفوها وتجربوا بانفسكم. ويلا نكمل. خلونا نبدا مع المثال الاول. شو رايكم نضغط على زر الزائد ونجيب منتج لنا؟ وانا يا اصدقائي اضفت صوره المنتج مثل ما بتشوفوا يلي هو مشروب طاقة اسمه الجبلي للرياضيين، وايضا اضفت صورتي. فيكم تضيفوا صورة لكم او صورة لشخصية ولدتوها، او ما تضيفوا صور ابدا اذا بدكم فقط اعلان احترافي بدون ما تظهر الشخصيات، او انتم تطلبوا منه يولد مشهد ويولد شخصيات بشكل كامل، فالبدكم اياه هو قادر يشتغل كل شيء. فيكم انتم تختاروا الماركتينج، يعني يكون اعلان تسويقي، او مثلي انا رح اتجه الى الشوت سينما. اكتب امر هون للبدية. فيكم تكتبوا شو في ببالكم. اذا ما عندكم فكرة فيكم تقولوا له اقترح لي فكرة لهذا المنتج. كتبت التالي يا اصدقاء: اقترح فكرة اعلان سينمائية احترافية للمنتج مع الشخصية. بكل بساطة انا رح اقول له ارسال، ومثل ما عم نشوف بلش يرسم هذا الموضوع. الشيء الجميل انه هو وقت بيرسم المشهد هو بيرسم فريم فريم، يعني اطار صورة حتى يعطيكم جودة عالية، دقة اكثر بالتنفيذ، ليكون الاعلان احترافي متكامل. مثل ما عم نشوف بلش يفكر ويضيف التفاصيل. طلب مني اختر الفكرة الإعلانية التي تفضل البدء بتطبيقها. أعطاني مثلا غزو القمة الرقمية، حالة التركيز الفائق، وحش الليل وعصر الإبداع، تعدين مخصص أو فكرة جديدة. مثلا ممكن نختار الفلو ستيت، خلونا نختاره مثلا نشوف شو رح يعطيني إبداع من خلاله. شوفوا يا جماعة كأنه أمامنا فريق إنتاج كامل، أعطاني الرؤية البصرية وأعطاني اللقطات اللي بده يحطها، وأيضا شرح لي إياهم بالثواني والألوان وكل شيء أعطاني إياه بالتفصيل. وبعدها بيقول لي هل توافق على هذه الرؤية الفنية وخريطة لقطات الإعلان لبدء تصوير توليد الفيديو. يعني فعليا هو كتب النص، حط الفكرة، وأيضا أخذ كل هي التفاصيل، اقترح لي فكرة، بعدها بلش يقترح لي رؤية بصرية. انتوا فيكم توافقوا موافق ابدأ بالإنتاج، أو تنتقلوا إلى أريد تعديل جزء معين، أو تقترحوا فكرة كاملة مختلفة. خلونا هلأ نشوف النتيجة الرهيبة اللي اشتغلنا عليها سوية من خلال سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد. لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتتركوا لايك وتعليق لنعرف انه عم تصلكم الفائدة. يلا نكمل. مو بس هيك، نحن بنقدر ايضا نطلب طلبات اضافية، ان كان بتوليد نسخة جديدة مختلفة، او نطلب التالي مثلا. ممكن نكتب له التالي يا اصدقاء: صور احترافية تستعرض المنتج مع نص البوست لكل صورة، وراح اقول له ارسال. كل هذا الشيء عم بيصير بنفس التشات يلي عنا اياها. اعطاني البوستات واعطاني الصور. شوفوا لي النتيجة الاحترافية يا أصدقاء، عالية الجودة، بإضاءة رائعة جدا مناسبة للنشر على السوشيال ميديا مع البوستات الاحترافية. وإذا مفكرين إنه خلصنا فأكيد لسه ما خلصنا. رح أكتب التالي، رح أكتب له اصنع صفحة ويب وأعطيني الرابط، الصفحة تستعرض المنتج، ومنقول له إرسال. عم نشوف كله عم يصير ضمن محادثة واحدة فقط. انتهى يا أصدقاء من تصميم الصفحة. إذا ضغطنا هون رح ينتقل مباشرة لصفحة ويب، ومثل ما عم نشوف التصميم احترافي جدا، بشرح المنتج، ألوان احترافية، حتى بطل قصتنا أضافني كون عنده الصورة، مثل ما عم نشوف السعر وكل شيء ضمن الصفحة. لهون تنتهي حلقتنا اللي حكينا فيها عن سوبر كمبيوتر من هيكسفيلد. هي الميزة وهي الأداة الرهيبة يلي من خلالها عم نبني المشروع كاملا. أنا عم فكر أعمل حلقة تانية أيضا عن سوبر كمبيوتر، لأنه حسيت فعلا تحتاج شرح أكثر، وحلقة واحدة ما بتكفي، وما حبيت تكون طويلة كتير. أكيد انطروني، لازم أعمل حلقة موسعة أكثر كيف نبني المشروع عن طريق سوبر كمبيوتر. أنا محمود الجبلي من الكاميرا زاوية دراما، بنحييكم ونقول لكم سلام.